يعني بس اتذكر انه بعد 20 25 سنة بصير ختيار بصير عندي كآبة، بصير ختيار من هلا لا شعوريا، خصوصا انه انا عايش بالوطن العربي، بلبنان عايش كمان. يا عين يا عين يا عين من نورتها. حرام لك المتقاعد برا، واحد بس الختيار برا بيطلع على التقاعد بيعطوه قرشين نضاف الدولة، بيقولوا له روح تفسح، بيبرم العالم، يوم بسريلانكا يوم بمصر يوم بيخليش مطرح، كل سنة بمطرح ليموت. عندنا المتقاعد نحن يصير عمره بياخذ يشتغل 40 50 سنة، بدل ما يطلع على التقاعد بيطلعوه الدولة على شيء ثاني، بيقعدوه على الخزوق بيقولوا له يلا فال فيش لك شيء، قراطهم المصاري شو اسمه المعلم الكبير. بيجي هو مصدوم، بيقعد بينقبر على البرندة، بيجيب كيلو دخان لف عربي، بصير يلف دخان ما بينلطش، وبصيروا شواربه صفر ومقضيها عم يسعوا. طيب. وبيعمل بينقبر مزرعة أحفاد، 700 800 حفيد عم ينطنطوا عليه ويفزفزوا عليه، هبلوه يا جدو يا جدو يا جدو، وبموت أهبل. إذا بتجيب أولاد بخصيك والله العظيم، اوعى حدا يقول إلي باي أو بابا وما بابا، لا جدو ولا بابا. انتهى البيان.